النوع الثاني داك ما هو ما مش ما فاهم، داك فاهم وعارف بيسوي في شنو، واصلا صفحتي ذاتها صممها عشان يجوط لك شغلتك انت. انا دايرك انت تكون فاهم، تعرف تتعامل معه كيف. اول حاجة من الاشياء اللي انا براها مهمة في الوقت ده، مكلمك بصراحة جدا، اي حساب مجهول في الفيسبوك ما تتعامل معه. اي حساب مجهول ولا مجموعة مجهولة الهوية، يقول لك الدعوة السلفية بالسودان، انت منو؟ يقول لك انا الدعوة السلفية بالسودان، ما تتعامل معه. شوفوا يا اخوانا، معلش ممكن تكون في صفحات حقاتكم بالعناوين اللي انا بقولها دي، انا بطقشها لك كلها الليلة دي، بس اعرف دي انا ما بعتبرها مرجعية. يقول لك صفحة دعوه التوحيد بالسودان ودعاة التوحيد 1، شوف اي صفحة باسم الدعوة سيده، خلينا ينزل لنا اسمه السماء به ابوه، الاسم السماك به ابوك اكتبه، عشان لما تكتب لك كلام يبقى منسوب لك انت، ما منسوب للدعوة السلفية، لك انت. ما تقول لي محبي الشيخ مزمل الفقيري، قال لك حبه هنا منو؟ امشي حبه غادي غادي، ما تحبوا لنا في الفيس. الحب ده في قلبك وبينك وبين ربك، ومن السنة تقول له انه احبك في الله، ده نحن بنعرفه، لكن تحبه لنا في الفيس نحن بننجمك. ما بعرف انا حاجة اسمها محبي اداب، محبي محي الدين، حبوه هناك في العزوزاب، في عنده بيته هناك. كويس؟ لكن لخبطة باسم الدعوة دي ما بتنفع. ما تقول اي مجموعة، لا فيديوهات فلان، فيديوهات ابو بكر اداب، وفيديوهات ما تعرف احمد البدوي. شوف انا بعرف احمد البدوي يجي يكتبه، عشان انا بعدين ذاته ادي الكلام موثوقيه. لما يجيني كلام هسه كاتبه مزمل الفقيري، ما خلاص ده كلام بتاع زول الشيخ بدليله. كان ما اداك دليل بدق له تليفون بقول لك كتبت لك كلام في الفيس والكلام ده دليله وينه، احنا ما نعرف انه ادينا دليله شنو، بيديني ليه بتعلم. لكن انت بتيجي تقول لي محبي، المحبين ديل منهم؟ ها وينهم؟ وقاعد وين؟ وهسه انا كان داير استفسر من الكلام ده ارجع لمنو؟ للمحبين؟ وينهم؟ يا ناس هي لعبه؟ وينو المحبين ديلهم؟ ها؟ ارجع لروضه المحبين ونزهه المشتاقين ولا شنو؟ الحسابات المجهولة دي عبارة عن افخاخ ومصائد للعب بالدعوة. شوف من نفس انا بكلمك، اي كلام لقيته انا كاتبه باسمي عديل، عندي صفحة اسمها ابو بكر اداب، كاتبه لك انا بصفحتي ده حقي. اي زول جا قال لك وهذا وجدناه في فيديوهات ابو بكر اداب، انا ما عندي فيديوهات، انا عندي ابو بكر اداب، انا ابوي ما سماني فيديوهات ما سماني فيديوهات، سماني ابو بكر. عرفت؟ اي زول يخش بحسابه، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، خش بحسابك باسمك اللي احنا نعرفك به. طيب.